سي بور سا حنا كنجيو نحسبوا هاد لا ديوغي ديريغاسيون دو تيل سورت غادي نعطيو واحد لوردر لهداك لوفريي ديريغي لو نومبر ديال واحد لو نومبر دور irriguer s'il te plaît واحد 3 heures aujourd'hui. يعني طلق الماء 3 سوايع. واش هذه صعيبه باش ياخذها؟ دونك سهله. دونك كتجي عندنا لا ديوغي ديريغاسيون اللي هي دي il est en millimètres il est en heures par jour. elle est en heures par jour الوحده ديالها، لان فاش غنسقي واحد العدد الساعات في هذا النهار غادي نسقي ساعه في هذا النهار، بحال حنا اليوم كنقراو هاد 4 سوايع في هذا النهار. هاد لا ديوغي ديريغاسيون فاري اون فونكسيون دو كوا؟ اون فونكسيون ديال واحد جوج د الحوايج. لو بوزوان اون نو، لا حنا غادي نشوفوا الا كنا بغينا نديروا القرايه، هو هاد البوزوان اون نو هو الكميه ديال المعلومات اللي خصني نعطيكم. بحال اليوم كنقراو لا ديوغي ديريغاسيون ولا بليفيومتري اورير. دونك هادي سي لو بوزوان اون نو، الاحتياجات ديال لا بلونت في هذا النهار. سي l'évapotranspiration de la culture en millimètres par jour par hectare. Et aussi de la pluviométrie horaire. يعني الطريقه باش كنشرح لكم، يعني الا كانت عندنا هذيك الكميه ديال المعلومات اللي محتاجين نتوما، الطريقه باش كنعطيها واش كنديرها سريعه ولا كنديرها خفيفه هي اللي غتحكم ليا في لا ديوغي. واش غنديروها 3 سوايع 4 سوايع 5 سوايع 6 سوايع، يعني حتى الطريقه باش واحد كيسول ما فهمش واحد هادي. دونك لا بليفيومتري اورير دو سيستيم ديريغاسيون ديالي، يعني انا عندي واحد لو بوزوان او تي سي ها هو اللي خصني نعطيه اليوم، اللي هو عباره عن واحد الكميه ديال الماء مليمتر. باش غادي نعطيها غنعطيها بواحد لو سيستيم ديريغاسيون، اللي هاد لو سيستيم ديريغاسيون عنده واحد الطاقه ديالو هي واحد لا بليفيومتري كيعطي حتى هو واحد لا كونتيتي في الساعه. دونك العلاقه ديالنا اللي غتبان لينا هنا سهله، لا ديوغي ديريغاسيون ايغالا l'évapotranspiration de la culture مقسومه على لا بلوفيومتري افيكاس. الا كتشوفوا الوحدات، المليمتر غادي تمشي مع المليمتر، الهكتار غتمشي مع الهكتار. دونك غتبقى لي الوحده ديالي لور مقسومه على لا جورني، يعني عدد الساعات في اليوم. غادي ندوزو نديرو دابا واحد ليكزامبل اللي غادي نحاولوا نكومبينيو فيه اللي شفناه في لا بلوفيومتري اورير واللي غنشوفوه دابا. عندنا ان اكزامبل دو كالكول دو لا ديوغي ديريغاسيون. s'il vous plaît حنا دابا كان en train de calculer la durée d'irrigation. اشنو المعطيات اللي عطاونا؟ pour ETC دونك هما عطاونا l'évapotranspiration مزيان. دونك هذه دوني شحال كتساوي ليا 0,8 ملم par jour. دونك ملي قلت مليمتر سي sous-entendu راني قلت هكتار. à apporter à des oliviers دونك لا كولتور ديالنا هي l'olivier espacé de 7 متر et sur les rangs et 8 mètres entre les rangs. هنا دابا اش كنعنيو بغون؟ سي لي لين entre les lignes grand E. انا غادي نديرها هنايا grand E شحال كتساوي ليا 8 et petit E شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 7. chaque arbre étant équipé de 4 goutteurs. يعني chaque arbre بحال عندها شحال عندها من غوتور؟ 4. وعندنا لي غوتور دو 4 لتر. هاد 4 لتر شنو هي؟ سي لو ديبي تري بيان ديال لو غوتور. فوالا ديبي غوتور. غادي نجيو نشوفو نطبقو العلاقه ديالنا كيما بغينا نديروها. العلاقه شنو فيها؟ عندنا لا ديوغي ديريغاسيون en heure égale à l'évapotranspiration مقسوم على البلوفيومتري. l'évapotranspiration de la culture عندنا مزيان. اشنو بقى خاصنا؟ باقا خاصنا هاد لا بلوفيومتري اورير خصنا نحسبوها. غنشوفوا الغولاسيون اللي قريتكم في الاول في لا بلوفيومتري اورير. عندنا سي لو ديبي ديال لو غوتور مقسومه على هذا. لو ديبي ديال لو غوتور سي 4 لتر راه حنا شفناها، ولكن لي زيكارتومون اونتر لي غوتور واش عندنا؟ نو ما عندناش، ما عطاوهمش لنا في هذا ليكزارسيس. دونك هاد العلاقه ما خداماش ليا. اش غادي نمشي نشوف العلاقه الثانيه اللي هي راه وريتها لكم تما. سي لو نومبر دو غوتور في الهكتار كامل
sur le débit ديال لو goûteur. Le débit ديالو مقسومة على 10000 باش نحولوها للمليمتر. Le débit ديال لو goûteur عندنا ما عندناش فيه مشكل. Le nombre de goûteurs. شوفوا هاد العلاقة اللي عطيتكم هنا جديدة، مي هادي سي اون ايفيدونس اللي نتوما خاصها تكون عندكم، يعني عقلكم كيتحرك مع لي دوني ديال ليكزارسيس. لو نومبر دو غوتور اش خديت؟ سي لو نومبر داربغ اللي عندي في ان هكتار، العدد ديال الشجر، مضروب في لو نومبر دو غوتور باغ اربغ. واضحة؟ لو نومبر داربغ باغ هكتار عادي غنقدر نحسبو لأنهم عطاوني قبيلة لي زيكارتومون غران او بوتيت او. لو نومبر دو غوتور باغ اربغ عطاوه ليا حتى هما، قال لك عندي 4 غوتور باغ اربغ. مزيان، دونك غادي نرجع اش غادي ندير العلاقة ديالي باش نحسب لو نومبر داربغ باغ هكتار. سي لو نومبر سي 10000 متر كاري مقسوم على 8 في 7 هي 700 مضروبة باردون هنا كاينه شي ايرور، باردون ما كاينه لا ايرور لا والو. دونك هنايا عندنا سي لو نومبر داربغ باغ هكتار، حنا حسبنا 10000 متر كاري مقسوم على 8 مضروبه في 7 مضروبه في 4 مضروبه في 4. سي لو نومبر دو غوتور اللي عطاونا بار اربر، اللي عطانا هاد العدد ديال لي غوتور اللي هو 714.28 اللي كتساوي تقريبا 715 غوتور par hectare. Donc, je حسبت le nombre de goutteurs par hectare. Est-ce que je peux calculer maintenant la pluviométrie horaire d'Yali? Oui, ça fait. C'est le nombre de goutteurs égale la pluviométrie, c'est 715 le goutteur مضروبة في 4 litres le débit مقسوم على 10000 عطاتني 0,28 mm par heure. Donc, أنا ولاو عندي هنايا les données ديالي la pluviométrie horaire ها هي وعندي l'évapotranspiration de la culture. Donc je passe la quatrième, la dernière diapo. ETC كتساوي ليا 0,8 pH كتساوي ليا 0,28. donc العلاقة كتعطيني 2,85 heures par jour. s'il vous plaît ما تغلطوش في هاد 0,85 راه 2,85 heures par jour راه ماشي راه 85% ديالاش ديال 60 ساعه ديال 60 دقيقه. دونك راه غتعطيك تقريبا واحد 2 سوايع و48 دقيقه تقريبا. دونك هاد لا ليكتور ديال هاد لا دوغي ديريغاسيون اش كتعني ليا؟ كتعني ليا في هاد النهار اللي غنسقي هذاك الزيتون غادي نطلق لو ريغاسيون ديالي 2.85 ساعتين فاصلة 85 في هذا النهار. ولا طلقت الماء هاد المده راني عطيت لي بوزوان اون نو ديال ليغيغاسيون. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد الشيء. مي حنا غادي نحاولوا نديروا دوطخ زيكزارسيس باش نخدموا عليهم. مي الحاجه اللي نطلب منكم هو انكم تخيلوا هاد الشيء راه في الواقع باش نتوما كوم دي تكنيسيان سبيسياليزي غتعطيو لوردر لوبيراتور هاش خاصك دير. كتعطيه لوردر لو بلو سامبل. الا قلتي ليه اعطي 0.8 ملم كومون كيفاش شحال. مي الا قلتي ليه تعطي اون ايريغاسيون دو 2h30 ولا 2h48 راه مفهومه. متفقين؟ ميرسي بور فوتر اتونسيون.